Salam et bienvenue dans cette nouvelle vidéo, toujours pour la série Diel Post-Bac ou l'orientation. Dans la vidéo, nous allons parler de l'École nationale de commerce et de gestion, l'ENCG. Que ce soit un baccalauréat économique ou la baccalauréat scientifique, l'École nationale de commerce et de gestion vous intéresse. Quelle que soit la série ديال الباك, l'option ديال الباك, ممكن انك تدفع عليها. La vidéo غادي نبارطاجي معك كاع لي زانفورماسيون اللي خاصك تعرفهم على ليكول ناسيونال دو كوميرس اي دو جيستيون، que ce soit على ليكول وعلى لا فورماسيون ديالها، و لو بلوز امبورطون على كومون اكسيدي، يعني كيفاش ندخل لو ان سي جي. غادي نقول لكم لو بلان ا اي لو بلان بي بيان سور اللي نقدروا سوا ندخلوا ابتداء من الباك، سينون ابري ما دوز لا دوزيام اني، ابري ما دوزو لي 2 ans ou là les 3 ans les غادي نشوفوا. Alors concernant les informations على l'école nationale de commerce de gestion، اول حاجه هي le type de diplôme. C'est un diplôme bac plus 5. Ça veut dire انه كتاخذ un diplôme bac plus 5 directement après 5 ans ديال les études ديالك من الباك. Les objectifs هو انه في هاد les années de formation كتاخذ كاع les compétences théoriques nécessaires pour accéder le marché de travail. وبالنسبه لي ديبوشي ça veut dire انه ممكن تخدم comme étant un cadre في une entreprise ou là diriger ta propre boîte. Ça veut dire créer l'entreprise ديالك نتايا à travers كيف ما قلت دوك les compétences كاملين اللي خديتي اللي هما غادي يكونوا خاصينك، او لا par la suite تقدر تكمل les études ديالك soit à l'étranger, soit faire un diplôme d'expertise comptable, soit faire un doctorat, pourquoi pas. Alors concernant l'architecture de la formation, alors هنا baccalauréat نعاود ثاني ندير rappel que كاع les séries du bac عندهم الحق يدوزوا الكونكور، que ce soit les scientifiques ou là les économiques. بالنسبه لي 3 premières années، هذه 3 premières années c'est le tronc commun. Ça veut dire انه ما عندكش spécialité، tu n'es pas spécialiste في حاجه، كتقرا كل شيء من لي لونغ حتى الماناجمنت حتى ليكونومي جينيرال، لي ماتيماتيك، لي تكنيك كونتيتاتيف، لا كونتابيليتي. دونك كاع داكشي اللي غادي يخصك باش تبدا لافونتور ديال لا 4e اني اللي كيبدا فيها لا سبيسياليتي. بيان سور كتكون سوا كوميرس او لا جيستيون. في لا 4e اني في الاول كتختار واش كوميرس ولا جيستيون، صافي دير لي ميتي ديال كوميرس ولا لي ميتي ديال تسيير المقاولات. بيان سور بالنسبه لا جيستيون كاينين فيها 3 فيليير دو سبيسياليتي اللي تقدر تاخذ فيهم ديبلوم. كاينه جيستيون كونطابل فينونسيير جي اف سي، كاينه اوديت كونطابل اوديت كونترول دو جيستيون ا سي جي، او لا كاينه ام ار اش ماناجمنت دي ريسورس هيومان. بالنسبه للفيليير كوميرس بيان سور فيها لي marketing, action commerciale, publicité, communication, commerce international, management de la relation client. Bien sûr, vous l'avez remarqué, il y a la confusion entre tout ce qui est commerce, tout ce qui est gestion. Bien sûr, le site officiel de l'ENCG, donc vous m'avez donné l'erreur, monsieur Anna. Alors, كاينين d'autres filières بحال le management de la chaîne logistique. Elle a été intégrée récemment في l'ENCG. بالنسبه les établissements فين كاينين presque les établissements كاينين بزاف، on a trop. كاين في كازا، كاين في سطات، كاين في فاس، كاين في اكادير، كاين في مراكش، كاين في طنجة، كاين في قنيطرة، كاين في مكناس، كاين في الداخله. دونك بارتو تقريبا. يعني لو فات انه تزادوا دي établissements ça a augmenté les chances ديالك pour accéder à l'ENCG. Alors le plan A pour accéder هو bien sûr après le bac. كتاخذ le bac ديالك كدوز directement في لا بري سيليكسيون. بيان سور هنايا تنهضر على لي سوي، هنا تاخذ فكره على لي سوي. ملي تنقولوا لي سوي هما العتبات ديال الانتقاء. الوغ العتبات ديال الانتقاء بيان سور vous l'avez bien sûr remarqué هنايا entre 2018 2019 حتى 2017 ما كانش ان شونجمون. دونك بالنسبه للسيونس ايكونوميك جي سي اللي تقولوا جيستيون ايكونوميك سيونس دو جيستيون كونطابل سي 12.55. بالنسبه لي سيونس ماتيماتيك 13.40. وبالنسبه للفيزيك شيمي سي 15 و اس في تي 15.40. دونك كيف ما شفتي تقريبا سي لا ميم شوز entre 2018 et 2019. بيان سور بالنسبه للناس ديال ليكونومي حيت ils sont favorisés. Pourquoi ils sont favorisés؟ حيت بيان سور سي لور دومين. بالنسبه اللي زايد عندهم لو سوي سي الاس في تي و البي سي. بالنسبه لو كونكور اون فوا تدوز من لا بري سيليكسيون، بالنسبه لو كونكور كاينين 4 épreuves. كدوز 4 épreuves: mémorisation, culture générale, résolution de problèmes français. بالنسبه للميموريزاسيون سي بيان سور كتاخذ 2 textes، tu mémorises en 15 minutes, après tu réponds
على quelques questions. Culture générale, bien sûr, c'est un QCM en culture générale. Résolution de problèmes, ما هنا ماشي كيقول الماط mais c'est la résolution de problèmes, ça veut dire la réflexion ديالك على les problèmes بحال داكشي اللي كنشوفوا تقريبا في المسابقات اللي تيكونوا اللي كيديروا في الاذاعات شي حاجه بحال هكا. صافي اون كيستيون اللي كديفلوبي فيها لا ريفليكسيون ديالك باش تقدر تجاوب على تعطينا لا ريبونس اكزاكت. وبالنسبه للفرونسي بيان سور لي تكنيك ديال الغرامير كونجوغيزون لورتوغراف. الوغ سكو فو دوفي سافوار هو شحال هادي كنتي كتختار لو ان سي جي ديالك وكدوز فيها هي الامتحان، نجحتي ما نجحتيش هي هذيك. دابا لا، دابا وليتي كتختار 5 شوا باغ بريوريتي، داكوغ، كتحط لك لي بريوريتي ديالك، tu باس لو كونكور، داكوغ. الوغ من بعد ما كدوز الكونكور كتافيشا لا ليست برينسيبال سولون لافيكتاسيون و لا ليست داتونت. وهذيك لا ليست داتونت تيبداو تيعيطوا فيها على ترونش باغ ترونش، ترونش باغ ترونش. دايوغ هذا العام هذا وصلوا حتى ل 2000 اي كالك في لا ليست داتونت. دونك عندك لي شونس، عندك بلوس دو شونس انك تجيب لو ان سي جي من الباك. صافي دير تبدا القرايه من لا بروميير اني. خاصك شنو لو سوي بيان سور اللي هضرنا عليه و نبريباري الكونكور. هنا سي ان كونكور كي سو بريبار ولا لو كونساي اللي غادي نعطيك انايا هو انه اون فوا تجيب لو سوي ديال لو ان سي جي وكنتي باغي دير لو ان سي جي دون سو كا نسى شي حاجه سميتها الصيف وغادي نسافر وهذا. il faut se mettre à préparer. خصني نبدا نبريباري بريباراسيون سوا غادي نبريباري في بوحدي ناخذ لي دوكيومون نيسيسير سي بريباريش معايا شي واحد من الدار او لا بيان سور غادي نمشي جو مو باي اون بريباراسيون سا فو لو كو غتعاونك بور اكسيدي ا لو ان سي جي. بالنسبه لو بلان بي الا قدر الله ما حالفنيش الحظ انني ندخل من لا بروميير اني، واش صافي سي مور، واش صافي نسى شي حاجه سميتها لو ان سي جي؟ نو، عندك لا بوسيبيليتي. دونك اشنو غدير نتايا او كا او ما جاتش لو ان سي جي؟ خاصك تكون دافع. بالنسبه للناس ديال ليكونومي ديال لي سيونس ايكونوميك بيان سور، اما بالنسبه لي سيونتيفيك راه غيكونوا عندهم دوطخ بلان سوا لا ميديسين سوا لي فيستي سوا هادي لينسام ولا لينا ولا لينام، داكوغ. اما بالنسبه للناس اللي عندهم هاد لو بلان بي اللي فالابل بور سوا لي سيونتيفيك اللي بغاو يكملوا في ليكونومي او لا اللي عندهم بكالوريا سواء جي او او لا جي سي، ça veut dire بكالوريا في لي سيونس ايكونوميك et gestion comptable. دونك شنو هو لو بلان؟ هو انني غادي ندفع بوغ ان ديبلوم باك بلس 2 سواء ان بي تي اس او لا ان دي يو تي. فو ميو بي تي اس. علاش؟ حيت البي تي اس في 2 ans تتقرا بليزيور ماتيير. هذوك لي ماتيير غادي تحتاجهم في لو كونكور. علاش؟ حيت كاينين دو كونكور. بيان سور جي اوبليي لي كلاس بريباراتوار. الا تقبلتي في لي كلاس بريباراتوار بيان سور ابري ما حيت لي كلاس بريباراتوار تو باس 2 ans تتنجح في لو كونكور ناسيونال كومان. عندك الكونكور ديال الكنايم كدوز الكنايم بور اكسيدي ا لو ان سي جي من لا 3 اني. بالنسبه للناس اللي ما غايشيروا كلاس بريباراتوار سواء يديروا بي تي اس ولا دي يو تي ولا غيديروا لا فاك، حتى لا فاك حتى هي ممكن تدخل بها، غيدوزوا امتحانات ديال الجسر اللي هما لي باسخيل. الوغ كيف ما كتشوف هنايا رجعنا لنفس الشيما. وبالنسبه لهادو اللي كيتسماو لا ديميسيون باراليل هو البلان بي ديالك او كا او ما جبتيش لو ان سي جي من لا بروميير اني. البلان بي ديالك غادي يكون هو وحده من هادو، سوا تو فا اكسيدي الا مشيتي كلاس بريباراتوار بالكنايم، سينون تو فا اكسيدي لا 3 اني اترافير باسخيل اس 5 او لا ابري ما ديكروشي لو ديبلوم باك بلس 3 ودخل لا 4 اني. يعني عندك لا شونس سوا تدخل من لا 3 اني يعني تقرا معاهم لا 3 اني او لا تو باس لو كونكور بور اكسيدي لا 4 اني تقرا معاهم من لا 4 اني. الوغ هنا كلشي مزيان تري بيان، ولكن اللي خصك تعرف هو انه دوك لي شونس اللي كانوا في لا بروميير اني في لاكسي من لا بروميير اني ماشي هما اللي كاينين هنايا. علاش؟ حيت ملي كنهضر على لي زيكزامان دو باسخيل بيان سور صحاب الكنايم كتكون عندهم تقريبا 80 بلاص، يعني كاينين لي بلاص، ولكن بالنسبه لصحاب الباسخيل ما تيكونوش لي بلاص. كاين اللي كياخذوا 10، كاين اللي كياخذوا 5، كاين اللي كياخذوا 8 على حساب لي بلاص اللي باقيين عندهم وعلى حساب لا كاباسيتي الطاقه الاستيعابيه ديال هذيك لو ان سي جي. دونك كيف ما قلنا بور اكسيدي لو ان سي جي عندنا جوج ديال لي بوسيبيليتي، سوا من الباك ا كونديسيون اننا نكونوا جبنا السوي ونبريباريو لو كونكور. جانسيست سور بريباري لو كونكور و ابري ندوز لو كونكور. ما كاينش لوغال، كاين ان كونكور ايكري في لي 4 ماتيير اللي قلت و تو اكسيد. سينون راه سي با لا فان دو موند، نقدر نبريباري ولا نقدر
نبدا في لو بلان بي. بيان سور بالنسبه للناس اللي غادي يدوزوا لو ان سي جي بوغ لا بروميير فوا من الباك، راه غادي يكون عندهم لا دوزيام شونس العام اللي من بعد منه انهم يعاودوا يدوزوا. وانا هذه القضيه هذه ما كنشجعش عليها اكثر. علاش؟ حيت غادي تخليك انك غادي تضيع داك العام اللي حنا محتاجينه. دونك ما سلكنيش لو بلان ا، سلكني البلان بي. دونك جيسبر ان في هذا الفيديو تكونوا خديتوا كاع لي زانفورماسيون نيسيسير على لو ان سي جي وعلى كومون اكسيدي على لو ان سي جي. بالنسبه اللي عنده شي كيسيون يقدر يخليها ليا في كومونتير، ونتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو.